رامي، المحبة وقلب الحبة. تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة. حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من ال1000 dongle Android TV وحولوا تلفازكم العادي إلى smart TV مجانا. ستريم. صافيك ما تبدلش انت من صغرنا وانت هكا، دير واش كاين في راسك. مسيو جاب ال bouclette، حب يرازي كلش، عباك ما نسمعش. Voilà، قول لهم يكملوا. OK. يزيدوا بخطوه، j'appelle la police. واش عن بالك نجي نشاورك؟ الارض تاع بابا وندير فيها واش نحب. ماشي تاع باباك وحدك، تاع بابانا، ما وردش وحدك. وتفاهمنا انا وياك، كاش واحد فينا كاش ما يسحق يشاور خوه. هاجر، s'il te plaît، s'il te plaît، ما كانش عندي الوقت باش نجي نقول لك غادي ندير un grand projet ونعطيك حقك، d'accord؟ حقي كيما ضربت la villa اللي بعتها لي à moitié prix ياك، mais هاد الخطرة ما تتلعبليش وما نسكتلكش. Donc tu m'arrêtes tout حتى نفريوها انا وياك في العداله. او سي مصطفى، الا رحت العدالة غادي تطول وما تخرجناش ها. عمي برنو، يكون هذه مرتو؟ لا لا، اختو اسمها هاجر وقيل. صح، حنا مفريناش مع سي مصطفى، نفريوها مع سي هاجر. اسمعوا، اذا حبيتوا تضربوا روحوا برا وفريوها، هكذا ما ديروش السمير في حومتنا. T'es qui؟ دوك نقول لك t'es qui. الله معاك، وليد هذه الحومه متربي فيها، و16 جيجما ال meilleur على مستوى القارة والعالم ان شاء الله. كي انت كي خوك ما تسالش في الحومه هذه هكذا. شوف، المشكل تاعي ماهوش انت، d'accord؟ Donc خليني نفريها مع خويا، من بعد نولي لك، d'accord؟ D'accord، وكي تولي هنا تلقاني دائما في الحومه نستنى فيكم. مصاري نحرق. هذه حبسك تجيبها في عمرك. خليني يا حبيب برنو، خليني. هادو حبيت الحومه، حق ربي ما تدوها يو. خلاص كثرتها. اسكت العبشي، اسكت. هاد النو، شوفوا هاد النو، حق ربي ما راح اتفرق معاكم ها. شرا صاري هنا؟ ربيعة، ربيعة. ربيعة، اركبي نوصلك الحومه. اركبي نوصلك الحومه. لا لا، يعيشك سيدي علي، مانيش حال quartier، ني مشغولة. ايه معليش ركبي، انا راني فارغ شغل. انت فارغ شغل، انا راني بشغالاتي، ايا صحه. اكيد ديري فيها بالعاني ربيعه، ها على بالي، بس صعبيها لي. راك تشوف حضارات كواتي صافيين والارض ارضي. الارض ماشي تاعك وحدك، انا تنسال فيها وعندي les preuves حضارات. ماشي وقت الهضرة هذه. عندك حاجة مع اخوك فروها في العداله. وهاد ال bouclette اللي راني نسمعها، عندكم تصريح؟ الهد فيه تصريح حضارات. قبل ما تهد لازم تفوت على العدالة وتعلم الناس واحد بواحد وتستنى القرار النهائي، ماشي غير واحد وخرج الناس من ديارهم. شاف واحد ما علمنا، جاو البارح قال لك افدوا قشكم وخرجوا منا. حنا ما على بالناش بهاد الاجراءات حنا يا حضارات. ودرك على بالكم، اما لا تخرجوا في الحين، والخطره الجاية تعاودوها بلا ما تتخذوا الاجراءات تخلصوها غالية. وجد روحك مصطفى، اليامات هادوما يجيك l'avocat تاعي. وانا راني نستنى فيه. هيا تمشي بولام، هيا. واش درنا بونار؟ ربحنا العيب باطل. انا ما نديرو ريقلو نطلقو ريسان la sauce مير. استناو، اش راكم ديروا هنا؟ شوف مع بونار وهو يقول لك. جينا نتفرجوا برك شاف. هيا طيروا، الخطرة الجاية نعاود نشوفكم هنا تخلصوها. الله يدوق وسطكم جماعة. هيا امشي. يلا. يعطيك الصحة شيف، كون ما لحقتش كون مريبونا الحومه. ماشي غير واحد وريب، بلاد هذه فيها قانون، وانا ما جيتش على جال هادشي، جيت على جال DFM تاع بونار اللي نسرق ونحرق. راني شاك باللي اللي داها من الحومه هذه، بصح معليش التحقيق راهو يمشي. شوف زعما يعاود يوليو. ما على باليش. بصح ماذا بكم تشوفوا avocat يفهمكم. في هذه ولا غير عنده الحق، قانونيا لازمنا بوكاطو. نقول لكم حاجة، والله ما يديروا والو، التراب هذا داخله فيه اختو. يا ربي، المسامره في كرشي على بالك. لعبتي oui هذا جافيل صح d'origine لازم، انت قلت لي. يا ربي يا ربي، الله لا تربحك. ماشي قلت لك حكم قراعه ما ودير فيها زوج قطرات. ما انا ما سمعتكش مليح الله. صح ما تخافش، جبته من الحانوت وعمي برنو يبيع périmé. périmé؟ الهضرة هذه ما نبغيهاش، ومن الحانوت والله لا ماركتها لك. يا ربي يتسمى انا يا راني متقطع من داخل راح نموت، انت تحكي على périmé و crédit. الحسرة انا ودي افهمها، اودي وخر عليك هذا خبيته وخروه، روح جيب ديالها، روح روح. قلت له ما يكثرش، قلت له ما يكثرش. حسرة، روح وخر قاعد وخر. حلفه حلفه هنا. وخري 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 وخري، هيا روح روح بعيد، روح روح. شدهم لي عمي برنو، شدهم. واش كاين واش صرا؟ يا ودي نحكي لك شحال يا وليدي، قصة طويلة كيف حالتنا بديارنا. الدقيقة التالية سلكت، يا ما قلتلكش تدخل سي مصطفى وسمع عمي برنو هاجر هاجر سمع هاجر. انا واش دخلني في حكايتكم؟ السيد هذا واش بيه؟ تعرفوه ما تعرفوش؟ كيف هذا ما تعرفوش؟ هذا اللاز وليد حمدنا. ما تعرفوش؟ انت عايش معنا ولا بلاد ودخله؟ كاش واحد ما يعرفش اللازه. انا ما نعرفوش، قول لي برك واش بيه باش نشوف واش من service نبعث. او جافيل حرقني مصاري، والله نضرب عنك يا لعبتي. واش قال لك؟ قال لك شرب جافيل لا تربحك يا لعبتي. اي هضر هكذا من الاول. فريد ديوها ربي تكون service gastro. هاي فريد خويا، هاي صافي صافي. لا خلاني لا خلاني لا خلاني صافي. فريد تهلا فيها خلاص، انا وصيت فريد. روح خويا روح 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 روح. هنا برك ريحوا، هنا برك سنة. لاز يو هو لاز يا على سلامتك يا سيدي. نقول لك حاجة لاز، والله اللي عين طلقت فيك. الا كاش ما كاين حاجة في قلبك قول لي، ضربك نجيبك من الحانوت. واش راك تهضر على الحانوت عمي برنو؟ انت même لو كانت شي حاجة ما نقولكش، parce que تسلع تاعك كاع périmée ومدغوله. والله ما يهضر هذه يا سيدي. نقول لك حاجة والله لا عيب عليك. عنده الحق، ما فهمتش كيف مازلنا عايشين في ذيك الحومه. ما تقدروش تسكتوا، صدحتوا بالهضره. الزعم تاع الحومه راهو لاباس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. وحبيبنا كيفاه؟ هذاك نحي من بالك، ما يزيدش كاع يولي. دركا تهلا في صحتك هي الصح. نعم جواز. خالتي قرمية. passer passer دم ماشي cassé، passer passer دم ماشي cassé، passer passer دم ماشي cassé. على سلامتك السبع ديالي، 16 jugement ال meilleur على مستوى القارة، يخطيكم اللاز تضيعوا. على سلامتك اللاز، على بالك بلي انت les hommes يا جدك رافع عنا راسنا في الحومه. شكرا شكرا، حنا كيما يقول لك درنا الواجب برك. ال passé passé واللاز على حومتو يباصي. وليدي جبت لك واحد الطعام بالدواره درتو له البارح، تاكل صبعتك موراه. خالتي قرميه l'estomac تاع عباد طرطق وانت تدمري له في طعام بالدواره. الطبيب قال لك ياكل غير ال bouillon، هذا طعام بالدواره حنا ناكلوه. واش يعرفوا الطبه؟ انا وليدي ونعرفوا واش يحب. passer passer واش هاد العياط واش هاد الغنى واش هاد الزغاريت؟ رانا في السطاد. اودي هنا فرحانين كيما ما نفرحوش ولا هذا الله ساسي هو كي تعاودك. اسي محمد ما راكمش وحدكم هنا، كاين ناس ما تحبش الحس. على بالنا يا وليدي، احنا تاني ناس بالطبع، وعلى استحقرتنا ولا وشنو؟ حاشا يا الحاجة ما قلتش هكذا، déjà خلصت la visite، سامحونا يرحم والديكم. قلعه المحاوزه لاز، حنا نروحوا كي تخرج تلاقاو في الحومه. لاز شوف درت لك طعم وحده والدواره وحدها والمرقه هي ب sachet الكحل، كب مرق وكل بصحتك. واش من طعام واش من دواره؟ حابة تقتليه؟ c'est pas la peine، حنا ندبروا راسنا في كلش. وليدي مالا حنا نروحوا غدوه هذا الوقت نولوا. الحاجة ما كان له تشقي روحك، غدوه الصباح ان شاء الله يخرج. هيا مليح ما تقلقش روحك، غدوه ان شاء الله انا نجي نديك. هيا خلاص. هيا الله passer passer دم ماشي cassé، passer passer دم ماشي cassé، passer passer دم ماشي cassé. يا مدام يا مدام. شباب الو بونار. لعبتي وراك. هذا وين داخل الحومه؟ اروح ليا الدرخ البطحان ساقك. لازم دوك خلي ومن بعد. لعبسي ما نعاودش الهضرة، ارواح ليا الدار. انت زعيم. حاشاك. هاني جاي. ربيعة ربيعة، بسم الله الرحمن الرحيم، ما تعرفيش تقطقي. يا ربيعة يا ربيعة، وين كنتي مصباح ولا نحوس عليك؟ وعلاه تحوسي عليا وين كنت؟ وقلت وحشتيني ساجو. هو انت وقيله ما راكي سامحه بوالو، راكي شوفي على ذاك الراجل اللي جا ذاك النهار يريب وقال لك نعاود نولي. خليني منهم ساجو. اللاز اللاز باش ما يخليهش يريب دار كود، حكم شرب الجافيل نتاع برنو، ايا وطاح ساكره في السبيطار. يا وختي على اللاز يا يما، كي سرتيه بعينك. برنو الاخر داواه مازالوا ما ولاوش لدركا. يا يما العزيزة، يا يما العزيزة، يا يما ساجوني خايفة كاش ما يصرالو. ما يصرالو والو، هذاك صاريلو كيما القطة تاع سبع ارواح. لا لا مسكين والله ما عنده الزهر. واش ربيعة، سيدي علي شحال كتب لك في الشيك؟ وانت شكون قال لك بلي تلاقيت بسيدي علي وكتب لي الشاك؟ عيط لي وقال لي كلش، طيحي بشاك. jamais انا الشاك نرجعهولو يا اخي، ماش راح نكريو، السيد اللي كان حيحاوزنا c'est bon وراح. يا سيدي ما نكريوش، بصح دراهم نسحقو. كي تسحق دراهم عيط لوليد اختك، انا راني رايحة. وين؟ نشوف اللاص السبيطار. هيا هيا ما تخلوا والو، هيا صح ولادي صح ولادي صح صح، اللي عنده حاجته يديها. انا تبان ليا خلوا كلش كيما راهو وبالك يعاودوا يولوا. شكون هذول اللي يعاودوا يولوا؟ والله ما كان مليح في مخك انت كاع. هذاك السيد escroc اختو مرحم هاشا، واختو هذيك ماهيش سهلة، غادي ترشي في الشروعات على جال التراب 20 سنة ولا ما فرينها. يا حي منا على 20 سنة بالك نكونوا رحلنا. هكذاك. هيا خفوها خفوا جدنا، خلوني نخدم على روحي صحة. هيا ارفد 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 هكذاك ارفد هكذاك ولا حبتي. ها انا نحب انا كي تتعاونوا. ها يا دبوسه رتيله ثم تجي المستقبل. ارفد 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 ارفد. والله لا وجهك صحيح انت، كي كانت البوكله هنا هربت كي الفار، وكيف راك السوق وليت. لا لا وقيلا البوكله قبلها بصدري. شوف عمي برنو تجي البوكله 100 خطره، لا هرب 100 خطره. ça va يا وسلامة الرجال يوقفوا. شوف سي اللاز اللي على جال حنطو شرب la javel. بابا دوكا ولا الشي اللاز، ها كما ولا غير مع الواقف ما عندهاش الشمانه برك. ها الشمانه برك وتتبرحب سي سيدي علي سي سيدي علي، دوكا ولا سي اللاز. انا برحت بها. انت ولا حبتك قاعد. ها ايه قادر روحك لكم ما تجمعش. هيا روح نخبطك على راسك. هيا امشي مع الواقف انتم. انا رايح. هيا روح امشي. انا رايح. هيا خفونا صحة. اسمع انت انزل لها خلاص المهمة تاعك ساي. ما نهبطش، راني سايب راحتي هنا. عمي برنو من اليوم هديه بلاصتك. اقعد رشا فيها هذيك. هيا فؤاد خسر لنا شوية صحة. اسمح لي تغلط بونار، سي جيري بنا الحومه وتم كتفو ماشي كاع هدا بونار، وعنده الحق الله كي يزعف عليك. déjà نقول لك عنده الحق، واش كان يدير لك كاع بكري. ها يا سيدي. ايوا دوك وليت انا اللي ما نسواش. ما تسواش فراك ما تسواش، ودرت العيب في باطل سيد مريبنا ما والو. معليش العبسي نسقسيك، دي اف ام بوطوطو وافرون شكون اللي سرقهولي؟ اللاز. ربيعة كانت تتزوج مع سيدي علي، شكون اللي حبس العرس؟ اللاز. سيدي علي كان حيشريك طوموبيل باش تخدم بها grandista، شكون اللي نحالك l'affaire؟ اللاز. ودرك شكون اللي ما يسواش؟ انا ولا اللاز؟ اللاز. كلمة ما نزيدهاش. بونار جبت لك ساندويتش مشحم مشارجي ملح، قهوة حليب مشارجيه سكر كالعادة. انت شكون اللي قال لك راني حاب نبنج؟ انت واحد. تعال مختار نقول لك كي نكون هنا في البيرو في اجتماع ما نحبش نشوف كمارتك، اما لا رفد الشحم تاعك وطير. لعبسي ركز معايا. نحاول. الله زريح شوية. هو مليح بونار، انا اللي مانيش مليح راني جيعان. واقيلا راح نشوفو. عندك الحق. بصح كي نروح ليه نبان انا اللي غلط، وفي الحكاية هو اللي راهو غلط، واش رايك؟ عندك الحق. بصح هكاك ونروح نشوفو باش نوريلو بلي انا les hommes، واش رايك؟ لا لا عندك الحق. مصباح وانت طايح عليا عندك الحق، ما عندكش راي. ما عنديش راي بونار، انا كي نجوع ما عادش نخمم. لا كي تكون شبعان تخمم. اسمع بونار، زعما 2000 فرنك جيب لي ساندويتش، واش رايك؟ عندك الحق، 2000 فرنك ريحة الشوا ما تجيبهاليش. كاين شكون هضرها في ال couloir. كاش واحد راه يسمع فيا. يا ولدي اروح يرحم والدي. انا هنا الحاج، انا هنا، ما تقلقش ما تقلقش. عاوني عاوني. شد فيا شد فيا. راح شد فيا مليح. شوية ولدي بشوية. ايوا زيد. ايوا بالشفا ان شاء الله بالشفا. كسر رجلك كسر رجلك. نخي. هكذاك هاي. سقم لي المخدة نخي، رقبتي راهي ضرتني. ولك راسك بالك. بارك الله فيك. هيك مليحة هكذا. مليح بارك الله فيك. لاباس عليك ان شاء الله، لاباس عليك بالشفا بالشفا. de toute façon انا راني هنا قدامك، ها وقت ما سحقيتني عيط لي في اي وقت. بارك الله فيك. بالشفا ان شاء الله بالشفا. راك تتوجع بزاف، ها درت عملية الحاج؟ لا لا ولدي ما درتش opération، انا كولون تاعي nerveux وكي نتقلق يضرني بزاف، ولازم لي حتى ندخل للسبيطار باش نصيب راحتي. واه كولو عندك الحق. كولو انا بابا الله يرحمه كان يحكم وحق ربي غير يطيح في الارض. وانت اش راه ضرك؟ شنو كدير هنا؟ انا تما شربت الجافيل حركت مصرني. الغلطات هادو كاع يصراو بزاف اللي غلطوا وشربوا la javel. لا لا ماشي غلطه، شربتو بالعاني. كيفاش بالعاني؟ لا يا حنا كنا مريحين في امان الله، جا واحد السيد الحومه تاعنا صدم قال لك الحومه هذه تاعي وحب يريبها، وقفنا له باش ما يريبش، ومن بعد كي شفتو يقرب هكذا انا شربت الجافيل. هذه الحكاية. وكيفاش كملت؟ حكاية طويلة، ومن بعد جات اخته وتخلطات، المهم تهنينا منه وما زيدش يولي. مالي رزقيت بعمرك. لازم، كون ما ديرش هكذا شكون راح يوقف معاك؟ صحيت، فكرتني بصغري، انا فاني كان دمي حامي كيما انت. الواحد كي يكبر يستعقل ويكبر عقله. Bien dommage الحرارة تاع la jeunesse تروح ما تبقاش. هذه هي الدنيا، ما نطيقوش نديرو كلشي. صح عندك الحق. المهم كيما قلت لك الحاج، انا راني غير هنا قدامك، ال chambre راهي surface ليك هكذا ما تحشمش. ما قلتليش كي سموك؟ انا واسمني اللاز. كيف اللاز؟ اللاز يتسمى هي بالفرنسي LAA لاز. ما عرفت خير. اللاز معك الطاهر. ما تشرفين عمي الطاهر. بارك الله فيك. آي. اختي وراكي رايحة؟ خويا الله يعيشك، قالوا لي لاز جابوه عندكم، واش من ال chambre راه؟ شكون اللاز؟ اللاز اللي جابوه اليوم اللي شرب la javel تاع عمي برنو. شوفي déjà اختي ماشي وقت la visite والمرضى كامل راكدين. وعلى يا خويا ما نغيظكش، démarrit اليوم الصباح من بالسكره، هذا وين لحقت والله يا خويا دقيقة ونروح. شوفي نخليك بصح يرحم باباك ما تطوليش، اعطيني la carte. روح يا خويا الله يعطيك كل خير، الله يفتح بيبان الربح عليك، ان شاء الله ربي يرزقك دنيا واخره. تفضل خويا الله يعيشك، واش من ال chambre راه؟ شوفي روحي لحقك l'ascenseur تخرجي direct في la chambre. الله يعيشك. وامي طاهر شهرية واحدة مش تكفي ضل، تما الانسان يخدم من الصباح لليل باش في الاخر يدي شهرية 10 ايام وما تكفيش. انا نحيل في هذوك الناس اللي قاتلين روحهم بالخدمة. عودي في يدي اني معاك، انسان يدي غير مكتوبة في الدنيا، بصح الواحد لازم له يتعب، لازم له يخدم، كما يقولوا خدم بالظهر وحاسب بالبطال. بصح انا je préfère نبيع نشري naviguer خير. بصح هذه ماهيش دايما، على ما تشوف كاش مؤسسة تخدم فيها خير. يا صراحة حياتي كاع في المؤسسات داخل الخارج، كاين اللي نقعد فيها 3 شهور 4، كل وحده وكيفها على حساب القضية، على حساب الظروف. عاودي انت المشكل تاعك ماكش عارف روحك شتاك حاب. نسقسيك، شنو هو الحلم تاعك؟ والله غير فاجأتني بهذا السؤال، على بالك وقيلا jamais واحد سقساه لي. انا الحلم تاعي genre تما راني نحب نعيش التطور، الازدهار و la belle vie. La belle vie هذه اللي كتك عليها ما تجيش بالسهل الله زولتي. اللي ما يافونسيش يرجع اللور، لازم لك تتعب. صح عندك الحق، صح الواحد ما لازمش يتعب بزاف. هاك انت تعبت بزاف، طفرتها في روحك وضربك الكولو. صحيح ودي، التعب هو اللي دار لي هاك. انا ما شربتش la javel كيما انت. كاينه، بصح انا مزيان جافيل اللي ضربته، على بالك تاع عمي برنو ومدرح و périmé. شكون هذا عمك برنو؟ واحد في الحومه يبيع السلعة كاع اللي يبيعها مدرحه و périmé، ربي يستر وخلاص. انا خيك ضريتني في كولو الله ولدي. اخويا عمي طاهر سامحني نروح نشوف واحد الشغل هنا ونجي، ولا راك عيان خليك ترتاح. معليش نستناك، ما تطولش عليا يا ودي، حلات لي قسرة معاك اللاص. هاني جاي، هاني ما نطول. روح. صح عمي طاهر. ربيعة. على سلامتك اللاز، كيف راك تحس روحك؟ اش قالوا لك les médecins؟ انا مليح الحمد لله، غدوه ان شاء الله يطلقوني. خير ما جابك في هذا الوقت. كيف خير ما جابني؟ جيت نشوفك تخلقت عليك اللاز، بصح ما لقيت ما تشربش ب la javel تاع برنو. معليش على جال حومتي ندير كثر. Justement هذا واش يعجبني فيك اللاف، الرجله الفاسدة. خاصي روحي. ربيعة تفكرت كي كنا واقفين في الحومه وخرجتي، وين رحتي؟ عيطت لك في التليفون ما جاوبتيش. رحت عند واسمها. شكون واسمها؟ ميمونة بنت خالتي، ما قلتلكش ياك ولدت جابت واحد ال bébé يلا صح هكا كي ال bébé الله يبارك. رحت للسبوع. اوه ماشي الشهر اللي فات دارت السبوع هي؟ لا الشهر اللي فات دارت البراويه والجيران، وهذه الخطاب دارت les intimités la famille. رحت. ربيع ما تبداش تبلعطي وتدوري هكذا، صارحيني خير لك، وين رحتي؟ خسر عليك يلا، انا جاية ميل وين نطلع عليك وانت تكذب فيا. باش كي نعرفك كي تكذبي وعينيك يخبوا حاجة نعرف لهم. تي هذيك هي يا اخي، شفتيه فيها بركة. ايه عندك الحق، هذاك هو وقتها. وهاي لك la carte، راني قريتها، الخطرة الجاية ما تقوليليش راني جيت من بسكره. Justement عندي مريض كل بالسكره. الله عز غدوه ان شاء الله. ربيعة غدوه ان شاء الله نكملوا ال sujet. ايه هي صحة. عمي طاهر، عمي طاهر، عمي طاهر، افطن افطن، نوض. عمي طاهر يا طبيب، يا طبيب، طبيب. عمي طاهر، عمي طاهر، نوض نوض نوض. رامي المحبة وقلب الحبة، تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة. حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من 1000 dongle Android TV، وحولوا تلفازكم العادي إلى smart TV مجانا. ستريم.